روبورتاج عثمان ميركادو والتحرير لمصطفى طلال. المغرب التطواني حاول خلال هذه المباراة ترميم صفوفه، خاصة بعد الهزيمة في الأسبوع الماضي أمام الماس. الخصم لم يكن سهل المنال، فريق الوداد الرياضي البيضاوي متزعم الترتيب العام والذي حضر هو الآخر إلى تطوان من أجل البحث عن نقاط الفوز. المباراة عرفت في شوطها الأول بحث الفريقين عن الهدف، خاصة المغرب التطواني الذي ضيع خط هجومه سيلا من فرص تيلة. بالمقابل اعتمد الفريق البيضاوي على المرتدات المضادة لزعزعة استقرار المغرب التطواني، وهذه من أبرز فرص المغرب التطواني في الجولة الأولى. أول تهديد في الجولة الثانية كان للمغرب التطواني بواسطة اللاعب نعيم. حكم المباراة سيد بولحواجب سيشهر الورقة الحمراء في وجه مدافع المغرب التطواني المهدي الخلاطي بعد تدخله القوي في حق لاعب الوداد الرياضي البيضاوي فال. فريق الوداد كان هو الأقرب لتسجيل الهدف بعد محاولتين واضحتين. الأولى كانت بواسطة اللاعب الهجوج الذي تألق في هذه المباراة، سيسدد بقوة والحارس التطواني سيبعد الكرة إلى الركنية. جمهور غفير من محبي وأنصار الفريقين تبع هذه المباراة. المحاولة الثانية للوداد عرفت تدخل المدافع فال الذي أنقذ المغرب التطواني من هدف محقق. الخروج أثر علينا ديال اللاعب خلاطي، لأن تلعب 10 أمام فريق الوداد ماشي سهلة. أن تلعب أمام أي فريق ب10 لاعبين ليس بالأمر السهل. أتأسف لضياع نقطتين، كنا نرغب في العودة بالنقاط الثلاث. لا غالب ولا مغلوب في قمة أوفت بوعدها.